Bon، الحمد لله، الرابطة كي اجلت لنا ماتش تاع شبيبة القبائل كان عندنا الوقت باش نسترجعوا quelques blessés وارتحنا، وكان عندنا وقت كبير باش نحضروا المباراة هذه، هي المباراة مهمة أكثر من شبيبة القبائل. Même اتحاد العاصمة فريق كبير وعنده لاعبين متميزين، وغادي نلعبوا في ملعبنا، وإن شاء الله بدون أدنى شك غدوة الجماهير غادي تساندنا بزاف، وإن شاء الله حنا تاني غادي نحطوا كاع شي عندنا وكل شيء تلعب 90 دقيقة إن شاء الله. وإن شاء الله غدوة نكون في أحسن forme مع كل اللاعبين، إن شاء الله نكونوا كفريق كاع في أحسن forme. ونشكرك كي عجبك الهدف تاعي، وإن شاء الله غدوة ربي يوفقنا، والجماهير بلا ما نوصوهم بلا كل شيء راهم عارفين وغادي يساندونا إن شاء الله.